كنا سباقين في الحكاية هذه، قلنا عليها من قبل، هدرنا باللي راهي الصين راح تحبس تصدير السيارات اللي تدخل 2026، وكانوا جماعة بزاف يعني استفادوا من الفكرة، جبناها، كنا سباقين. حتى البارح يعني صفحات كامل وسطاء كامل طرقوا ليها وحكاو عليها. bon، ماهوش هذا هو موضوعنا خوتي. سيارات 2026 راح تتوقف في جونفي، لكن الوقت الحالي الشركات اللي نخدموا معاهم راهم يخدموا ب les stocks اللي كاينين فقط، يعني ما كان ماهوش كلش متوفر الوقت الحالي. bon، ما نكثروش الهضره، نهضروا directement. عندنا الواجد les vans auto 245 Coolray full option مجموله خوتي 365 مليون. هذو الاسعار تاع السبت والاحد فقط، هذه full option. ال Coolray Super 389 مليون، سوبر خوتي، ما يجيش فيها siège électrique، ما تجيش la malle électrique، ال moteur 126 chevaux normalement، sans turbo، la boîte CVT، بال toit الصغير، فيها ال toit، ركزوا مليح على ال toit. عندنا Tharu XL 1.5 تيربو المجموع خوتي في ال gris 429. هذه فرصة يوم السبت والأحد فقط، الاثنين راح تزيد الأسعار. يعني على بالش راني نهضر خوتي، جماعة اللي يحبوا يقول لك راك باش تزيد انت والحكايات هذو، كان عندي la marge تاعي نخدمها والسلام عليكم. عندي لا مصلحة لا في الزيادة ولا في النقصان، بالعكس عندي مصلحة في النقصان، انه الناس كنت تولي تقدر تشري، لكن ما كانش في الوقت الحالي نقصان، راح غير يزيدوا. هذه هي خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللي مهتم بالشراء يجي مباشرة للمكتب، ما نخليه بالتليفون، يعني نقدر نخلي لك الوقت اللي توصل عندنا هنا اذا كنت من ولاية اخرى، لكن هذيك الحكايات ما كان لها منها.